Bonjour et bienvenue à ma chaîne Istafid by Hafsa. Aujourd'hui, on va voir une nouvelle leçon concernant les groupes de verbes مجموعة الأفعال. Et avant de commencer toujours, je vous dis de n'oubliez pas si vous aimez la leçon, mettez j'aime et abonnez bien sûr. Activez la cloche pour toujours recevoir mes nouveautés. Et allez-y, on commence. Donc, le titre de notre leçon, c'est مجموعة الأفعال أو مجموعات الأفعال, groupe de verbes. Pour trouver à quel groupe appartient un verbe, il faut déjà trouver son infinitif et observer la terminaison du verbe. Je traduis. لكي نعرف إلى أي قسم ينتمي الفعل علينا معرفة صيغته المصدرية. الصيغة المصدرية هو الانفينيتيف. الصيغة المصدرية الفعل بدون تصريف، يعني فعل ما مصرفش هو الانفينيتيف، فعل ما مصرفش ما مصرفين حتى في شيطان هي الصيغة المصدرية. وعلينا أيضا أن نجد نهاية هذا الفعل. أعيد. لكي نعرف إلى أي قسم ينتمي الفعل علينا أولا معرفة صيغته المصدرية. الصيغة المصدرية هو الانفينيتيف، يعني الفعل ما مصرفش. وعلينا أيضا أن نجد نهاية هذا الفعل. شنو هي نهاية هذا الفعل بالفرنسية؟ هي لا تيرمينيزون. نهاية هذا الفعل هي لا تيرمينيزون. نهاية هذا الفعل في صيغته طبعا توجور في الصيغة ديالو المصدرية. دونك قلنا نهاية الفعل هي لا تيرمينيزون et l'infinitif هي الصيغة المصدرية. Donnons un exemple. Je révise une leçon. Je révise une leçon. Donc ici, on a le verbe réviser. On a le verbe réviser. Et qui se termine par la terminaison ER. Vous voyez ici la terminaison du verbe je révise. Dans l'exemple, c'est l'infinitif dialo هو réviser. Donc, ce verbe se termine par la terminaison ER. Donc, il fait partie au premier groupe. Il fait partie au premier groupe. Règle, قاعدة. Tous les verbes dont l'infinitif se termine par ER font partie du premier groupe. Je répète, tous les verbes dont l'infinitif se termine par ER font partie du premier groupe. يعني جميع الأفعال اللي كتكون في الصيغة المصدرية ديالها واللي كتسالي اللي كتنتهي باش بلا تيرمينيزون ER هي من المجموعة الأولى. يعني جميع الأفعال اللي في الانفينيتيف، ما تنساوش خصها تكون في الانفينيتيف، الصيغة المصدرية ديالها ما كتكونش مصرفة. دون الانفينيتيف واللي كتنتمي بلا تيرمينيزون ER يعني هذاك الفعل كينتمي للمجموعة الأولى. Seul on a une exception, le verbe aller. وهذا الشيء اللي قلت لكم في الدرس اللي موراه. الدرس اللي قبل هذا هضرنا على الفيرب على المجموعة الأولى في البريزون دو لانديكاتيف. الى شفتوا الحلقه ما قبل من هذه راني درت الدرس ديال البريزون دو لانديكاتيف في المجموعه الاولى اللي كتنتهي طبعا ب ER.
دونك قلت لكم seul on a une exception اللي هو لو فيرب aller واخا كينتهي بلا تيرمينيزون er في الانفينيتيف ديالو، ولكن ما كينتميش للمجموعه الاولى، ولكن كينتمي المجموعه الثالثه. دونك هذه غاغل حفظوها، يعني جميع الافعال التي تنتهي بلا تيرمينيزون er في الانفينيتيف كتنتمي المجموعه الاولى صوف لو فيرب aller. صافي، هذه قاعده خصكم تحفظوها. وعيد المثال اللي عطيت لكم في الاول: je révise une leçon. je révise une leçon. انا اراجع الدرس. دونك حولنا جو ريفيز لانفينيتيف الصيغه المصدريه هي راجع، الفعل هو ريفيزي او ار، وخرجنا لا تيرمينيزون هي او ار. دونك هذا الفعل كينتمي للمجموعه الاولى. واحد الملاحظه صغيره، نوت 90% يعني 90% des verbes appartiennent au premier groupe. يعني 90% من الفيربات من الأفعال هي من المجموعة الأولى، يعني معظم الأفعال كاينة في المجموعة الأولى. وهاد المجموعة الأولى لي فيرب تاع المجموعة الأولى كيتسماو دي فيرب ريغوليي، كيتسماو دي فيرب ريغوليي يعني أفعال نظامية. علاش تسموا أفعال نظامية؟ لأنها تخضع لقاعدة واحدة في التصريف، لأنها تخضع لقاعدة واحدة في التصريف. مثال، عندك لو فيرب parler، لو فيرب manger، هذا عطيتكم أمثلة، et لو فيرب aimer. إلا بغينا نصرفوها في لو بريزون دو لانديكاتيف في لو برونون جو، لاحظوا هنايا عندنا je parle، je mange. le verbe aimer j'aime. يعني تو هاد لي فيرب اللي قلت لكم في لا تيرمي عندهم نفس لا تيرمينيزون ونفس لا كونجيغيزون، نفس القاعده، يعني كيتمشاو نفس القاعده. هنا يعني هاد الافعال تاع المجموعه الاولى عندهم قاعده واحده، تقريبا عندهم قاعده واحده، كيتمشاو بقاعده وحده. وهاد الافعال عطيت لكم غير مثال، هي تقريبا نفس قواعد التصريف لهذه الافعال في المجموعه الاولى. صحيح فهمنا؟ دونك قلت لكم لي فيرب ريغوليي هما الافعال اللي كيكونوا في المجموعه الاولى. ce sont des verbes réguliers، افعال نظاميه اللي كنقدو نحفظوا لها القواعد ديالهم، كنقدو نحفظوا القواعد تاعهم تاع التصريف على كونجيغيزون، خاص كتكون تقريبا بحال ما كتبدلش في جميع الافعال. Maintenant voyons comment reconnaître les verbes du deuxième groupe. الآن لنتعرف على كيفية معرفة الأفعال التي تنتمي إلى المجموعة الثانية. Alors, pour quel verbe fasse partie du deuxième groupe, il doit complètement répondre à ces deux conditions. Première condition, ce qu'il doit, son infinitif se termine par IR. Première condition, son infinitif se termine par IR. Et la deuxième condition, le présent de l'indicatif ou bien les verbes dans l'infinitif, non, ou bien quand on conjugue avec le pronom nous au présent de l'indicatif, quand on conjugue avec le pronom
nous au présent de l'indicatif, la terminaison soit i sont. La terminaison du pronom nous, le présent de l'indicatif, soit i sont. Sans des deux conditions. هادو هما الجوج ديال لي كونديسيون اللي خصهم يكونوا في لي فيرب ديال المجموعة الثانية. لكي ينتمي فعل من الأفعال المجموعة الثانية يجب على الفعل. دائما حنا كنهضروا على الفعل خصو يكون في الصيغة المصدرية ديالو في الانفينيتيف. يجب على الفعل خصو يكون في الانفينيتيف أن يستجيب لهذه الشروط الاثنين. قلنا الشرط الأول شنو هو؟ الشرط الأول الصيغة المصدرية. دابا حنا كنهضروا على الانفينيتيف. الصيغة المصدرية خصها تنتهي بلا تيرمينيزون اي ار. الصيغة المصدرية خصها تنتهي بلا تيرمينيزون اي ار. والشرط الثاني عندما يصرف مع الضمير نو. عندما يصرف مع الضمير نو في الحاضر البسيط في البريزون دو لانديكاتيف تكون نهاية الفعل خصها تكون نهاية الفعل باش خصها تكمل بإي سون. إي سون إي دوز اس أو ان اس. هادو هما الشرطين الأساسيين باش يكون الفعل ينتمي المجموعة الثانية. Donnons un exemple. Je choisis mon livre. Je choisis mon livre. أختار كتابي. هنا عندنا في هذا المثال الفعل ديجا راه مصرف. حنا خصنا نردو في الصيغه المصدريه ديالو في الانفينيتيف. غادي يولي لنا choisir. دونك لا تيرمينيزون ديال هذا الفيرب باش كينتهي بلا تيرمينيزون اي ار. دونك غادي نشوفوا واش هذا الفعل كيستجيب لنا الشرطين الاساسيين باش نشوفوا واش كينتمي المجموعه الثانيه. دونك الشرط الاول راه مستوفي للشرط الاول لحقاش كيكمل بلا تيرمينيزون اي ار. دونك خصنا نشوفوا الشرط الثاني. والشرط الثاني شنو هو؟ خصنا نحولوه في البرونون نو في البريزون د لانديكاتيف وخصو نسمعوا هذيك اي سون في التالي. دونك يلاه نشوفوا nous choisissons. دونك هنايا كنسمعوا ils sont من صرفناه مع الضمير نو فاش في البريزون دو لانديكاتيف. دونك هذا الفعل كيستوفي ولا كيستوجب الشرطين الأساسيين لكي ينتمي المجموعة الثانية. دونك لو فيرب choisir كينتمي المجموعة الثانية. Il fait partie au deuxième groupe. Donc نمشي لمثال آخر. Donnons un autre exemple. Il vient de loin. أتى من بعيد. دونك عندنا هنايا عندنا الفيرب هنايا في هاد الفراز فراه الفيرب هو ديجا راه محول. خصنا حنا نردوه لانفينيتيف الصيغه المصدريه ديالو هو لو فيرب venir. لو فيرب venir. دونك هاد لو فيرب venir لا تيرمينيزون ديالها باش كتكمل باش بإي ار. توجور عندنا لا تيرمينيزون اي ار. الشرط الاول راه مستوفي اي ار كاين
دونك شوفوا الشرط الثاني اللي خصنا نحولوه في البريزون د لانديكاتيف في البرونون بيرسونيل نو. دونك غيولي لنا نو venons nous venons nous venons. دونك ici ما كنسمعوش ils sont. الشرط الثاني اللي خصو يكون في نو ils sont ما كايناش كنسمعو on nous vous non ons اللي كاينه في التالي لا ترميزون ديال هذا الفعل اللي كونجيغينا في البريزون ons. دونك هذا الفعل ما كيستوجبناش الشرط الثاني باش يدخلنا في المجموعه الثانيه. دونك لو فيرب venir ما كينتميش المجموعه الثانيه، ما كينتميش المجموعه الثانيه انه ما كنسمعوش فونيسون كنسمعو فونون. من حولنا لو فيرب venir في البريزون لانديكاتيف في البرونون نو سمعنا نو فونون ني با نو فونيسون. دونك لم يعطينا الشرط الثاني، يعني هذا الفعل مباشرة ينتمي للمجموعة الثالثة. Il fait partie au troisième groupe. Donc نعطيو مثال آخر، مثال ثالث. le verbe finir le verbe finir. دونك هذا بعجالة le verbe finir عندنا ديجا لو فيرب فينير راه هو في لانفينيتيف. دونك حنا نشوفوا لا تيرمينيزون ديالها باش كتكمل حتى هي توجور باي ار. دونك الشرط الاول مستوفي، عندنا لا تيرمينيزون كتنتهي باي ار. نشوفوا الا حولنا هاد لو فيرب فينير في البريزون دو لانديكاتيف في لو برونون نو واش غادي يعطينا ايسون ولا غادي يعطينا حاجه اخرى. دونك نو finissons nous finissons. donc le verbe ici كيستوفي الشرط الثاني حيت عطانا ils sont لا تيرميزون كينتهي بلا تيرميزون ils sont nous finissons. donc le verbe finir كينتمي للمجموعة الثانية il fait partie au deuxième groupe. donc passons à une autre chose. Tous les verbes qui ne font, ou bien les verbes qui ne font partie ni du premier groupe ni du deuxième groupe font automatiquement partie du troisième groupe. أعيد. Les verbes qui ne font partie ni du premier groupe ni du deuxième groupe font partie du troisième groupe. يعني جميع الأفعال التي لا تنتمي لا المجموعة الأولى ولا المجموعة الثانية هي مباشرة كتنتمي المجموعة الثالثة. donc regardons هذه الأفعال اللي كتشوفوها عندكم في l'écran لها 3 نهايات، عندها 3 terminaisons. donc la terminaison الأولى RE re. la terminaison الزوجة war OIR war. et la terminaison الثالثة ir كما شفناها في الدوزيام جروب هو عنده ir. دونك شوفوا بدا هنايا ir صوف عندنا نو إيسون ما كايناش نو إيسون شفناها في الدوزيام جروب دونك في التروازيام جروب اي ار في ملي كنصرفوها في لو نو ما كتقرناش إيسون. دونك بليس لو فيرب الي استثناء ما كيدخلش في لو فيرب الي. دونك لو فيرب الي كيدخل في المجموعه الثالثه واخا لا تيرمينيزون ديالو كتسالي ب او ار. دونك هذه الافعال اللي راكم تشوفوا فيها لا تيرمينيزون ديال هاد الافعال اللي كتشوفوا فيها اللي قلت لكم ار او و اي ار ولو فيرب الي هي المجموعه الثالثه. هاد الافعال وبيان ماشي الافعال هادو لي تيرمينيزون ديال هاد الافعال لي تيرمينيزون ار او
و ER اللي كيكونوا في الأفعال هادو كينتميو للمجموعة الثالثة، والمجموعة الثالثة كنسميوها عندها لي فيرب irréguliers. المجموعة الثالثة عندها لي فيرب كنسميوهم دي فيرب irréguliers، الأفعال الغير النظامية. علاش سميناها هي أفعال غير نظامية؟ لأنها لا تخضع لقاعدة معينة عند تصريفها. دونك الأفعال الغير نظامية اللي كتكون في المجموعة الثالثة ما عندهاش قاعدة معينة باش تصرف، ما عندهاش قاعده معينه. دوك خصنا نحفظوهم، الحل الوحيد هو خصكم تحفظوهم، ماشي بحال لي فيرب دو بروميير جروب. لي فيرب دو بروميير جروب كتحفظي غير القاعده الاولى في الفيرب الاول وكتطبقيها على الفيربات كاملين في التصريف ديالو في لي طون. مي في المجموعه الثالثه لي فيرب ديال المجموعه الثالثه اغلبيه خصهم لا براتيك، خصهم الحفاظه شويه. هادشي اللي كاين. دونك عندنا نوت واحد الملاحظه، المجموعه الثالثه العدد ديال الافعال اللي كتكون في المجموعه الثالثه هي 360 فيرب. 360 فيرب تقريبا ابوبري 360 فيرب. دونك هاد 360 فيرب خصنا نحاولوا نتعرفوا عليهم باش نعرفوا كي كيديروا يتكونجيغاو في لي طون ديالهم. دونك نعطيكم امثله للافعال المجموعه الثالثه. نعطيكم امثله من افعال المجموعه الثالثه، غير بعض الامثله. عندنا لو فيرب مونتير. لو فيرب مونتير بالعربيه كذب. الفيرب بالعربيه كذب. دونك هاد لو فيرب كيف الا كتلاحظوا باش كيكمل لا تيرمينيزون، باش كيكمل ب اي ار. دونك واش هذا كينتمي للمجموعه الاولى، المجموعه الثانيه، المجموعه الثالثه؟ فنظركم طبعا المجموعه الثالثه. علاش؟ لانه ما كيعطيناش ايسون مي كنحولوه في لو برونون نو في البريزون دو لانديكاتيف كيعطينا نو مونطون ني با نو مونتيسون، كيعطينا نو مونطون c'est pas nous mentissons. donc mentir automatiquement كينتمي للمجموعة الثالثة. donc un autre exemple عندنا lire. lire son terminaison re. lire re. l'autre verbe prendre. prendre هي أخذ. prendre أخذ. intervenir. intervenir la terminaison ديالها ir هي تدخل. l'autre traduire. traduire ترجمة la terminaison ديالها re. le verbe savoir. savoir le verbe عرف la terminaison ديالو هي war oir war. l'autre verbe pouvoir. pouvoir verbe قدر يقدر pouvoir toujours la terminaison oir. et le dernier verbe recevoir. recevoir يتلقى. recevoir la terminaison ديالو oir war. war. دونك هذه فقط أمثلة من أفعال المجموعة الثالثة. يجب عليكم أن تحفظوا البعض منها أو كاملة اللي قديتوا. من خصكم دابا باش تعرفوا كي ديروا تصرفوا الأفعال من المجموعة الثالثة، لقاش كيكونوا شوية كومبليكي فيهم شوية خصهم شوية يتحفظوا. ما تقدروش تحفظوا بواحد القاعدة معينة. دونك خصم الفيرب بداتو خصك تعرفوا وتحفظ له لا كونجيغيزون ديالو. donc et enfin ou bien c'est pas enfin parmi tous ces verbes اللي شفنا deux sont particuliers et ne appartiennent ni au premier groupe ni au deuxième groupe ni au troisième groupe.
Il s'agit du verbe être et avoir. Il s'agit du verbe être et avoir qu'on appelle des verbes auxiliaires. هما أفعال مساعدة. Car nous aide conjuguer les autres verbes dans les temps composés. علاش سميناهم أفعال مساعدة؟ حيتاش كيساعدونا باش كنكونجيغيو لي فيرب الأفعال في لي طون كومبوزي في الأوقات المركبة. غادي عاد نقراو، غادي نشوفو إن شاء الله لي فيرب avoir ou être في لا سيونس بروشين إن شاء الله. نشرحو الفيرب être و avoir ملي كيصلاحو إن شاء الله. دونك لو فيرب être et avoir الفعل كون وفعل الملك ما كينتميش في المجموعة، لا المجموعة الأولى ولا المجموعة الثانية ولا المجموعة الثالثة. دونك فيرب être و avoir بوحدهم ما كينتميو ولا المجموعة الأولى ولا المجموعة الثانية ولا المجموعة الثالثة. دونك pour résumer باش نريزيميو هادشي كامل اللي قلنا. pour résumer ce qu'il faut retenir c'est que tous les verbes, premièrement, tous les verbes qui se terminent par la terminaison ER, à l'exception du verbe aller, font partie au premier groupe. Oui. Tous les verbes qui se terminent par la terminaison ER, à l'exception du verbe aller, font partie du du premier groupe. يعني جميع الأفعال التي تنتهي بلا terminaison بنهاية الفعل ER باستثناء الفيرب aller، فعل aller ذهب، هذو كينتمي المجموعة الأولى. Deuxièmement, les verbes dans l'infinitif qui se terminent par IR, les verbes dans l'infinitif qui se terminent par IR et qui font ISON, c'est-à-dire qu'on conjugue avec nous, pronom personnel nous, au présent de l'indicatif, font partie au deuxième groupe. يعني الأفعال التي تنتهي بلا terminaison ER في الصيغة المصدرية ديالها في الانفينيتيف، هذا الشرط الأول، واللي كنصرفوها في البريزون دو لانديكاتيف في البرينون نو، في البرونون نو، في الضمير الشخصي نو، في البريزون لانديكاتيف في الحاضر البسيط كيعطينا إيسون. دونك هادو كان يتصنفوا في المجموعة الثانية. وأخيرا troisième mot, les verbes du troisième groupe، المجموعة ديال troisième groupe، les verbes du troisième groupe regroupent tous les autres verbes اللي بقاو من هاد الاستثناءات اللي قلنا في الجروب، في البروميير جروب والدوزيام جروب. Donc, on a dit que les verbes du troisième groupe regroupent les autres verbes. On a l'exception, les verbes être ou bien les auxiliaires être et avoir sont des cas particuliers. Ils n'appartiennent ni au premier groupe, ni au deuxième groupe, ni au troisième groupe. إلى نهاية الدرس، على بروشين إن شاء الله، ونتمنى يعجبكم لا فيديو. إلا عجبكم لا فيديو توجور ديروا لي جيم تابوناو في لاشين، فعلوا الجرس باش يوصلكم دائما.